أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور। भला जिसने पैदा किया वो बेखबर है, वो तो पोशीदा बातों का जानने वाला और हर चीज से आगे। من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير। क्या तुम उससे जो